والله الا هي هادي ديالها، رضينا بالهم والهم رضى بينا. دابا كاينين شي حوايج اللي خاصهم يتفاداوهم وما يطراوش، وبنادم فهمتيني كيزيد فيه. حنا نوجهوه بالعقل، ندويو فهمتيني. حنا فهمتيني هادشي ديال التعليم، الصحة، حق مشروع ديال اي واحد، ولكن هادو صراحة شي حوايج طراو ما كنا شفناهم. واش هما كانوا تقراو ودرسوا قبل وطبقوا هاد الوقيته، ولا لا طبقوا درسوا هاد الوقيته وطبقوا؟ بحال مثلا هاد الشيء ديال المعاونات، ديال المساعدات، هاد الشيء ديال بحال بغيتي دار كيعطيوك سميتو 10 المليون، بغيتي تاخد الدعم ديال الدعم، بحال الدعم كان الناس ياخذوه. المهم هاد العيبات هادو شحال من وحدين شفناهم كياخذوهم، يعني راه كاين وكاين فهمتيني، راه كاين شي حاجة زوينة وكاين شي حاجات بزاف.